بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم في هذا الفيديو غادي نقوم ان شاء الله بايضاح بعض الامور في درس الاتصال، وغادي نحاول نعطي الحالات الممكنه اللي نقدروا نطيحوا فيها في الاكزامان. بالنسبه للحالات الممكنه، ارتأيت انني نخدم نعطي هاد لا فونكسيون باش نبين الاتصال ديالها في نقطه x0 يتيكال 1. بالنسبه ل f دو x تساوي x زائد 1 على x ناقص 1. قلت هنا f n'est pas contenu en x0. دابا بالفرنسيه بالنسبه للناس اللي دايرين البيوف، مره نديرو بيلانغ، مره فرونسي مره عربي ان شاء الله. f n'est pas contenu en x0 est égal à 1 car f n'est pas défini en x0 égale à 1. علاش؟ كيف ما قلنا في البدايه ديال الكور ديالنا ان الدال عندها ارتباط وطيد بلو دومين دو ديفينيسيون. دونك 1 n'appartient pas au domaine de définition de 1 de f. دونك ما يمكنناش نتكلموا على الاتصال في النقطة x0 تساوي 1 كيف ما قلت، car f n'est pas défini au x0 égale à 1 يعني ما معرفاش. وهنا جينا نشوفوا لو دومين دو ديفينيسيون ديالها ديال f، وهي r privé du singleton 1. ça veut dire هي هو l'infini 1 union 1 plus l'infini. دونك تلاحظوا بان ان ما كاينش، دونك تيبان ان ان العدد اكس زيرو الا ما كانش تنتمي لمجموعه التعريف بلا ما نتكلموا على يعني الاتصال. ولكن تلاحظوا ان اف عندها تعبير واحد هو هذا. بالنسبه للتطبيق الثاني نشوفوا هاد اف دو، واحد الداله اف دو اكس هي اكس او كاري موان 9 سور اكس بلس 3 الا كان اكس يخالف ناقص 3، وتتساوي ناقص 5 إلا كان x يساوي ناقص 3. Ça veut dire que f de moins 3 c'est moins 5. هاد الكتابة بغينا ندرسو الاتصال ديال هاد الدالة هادي في النقطة x0 تتساوي ناقص 3. تلاحظوا بأن التعبير في الوهلة الأولى تيبان بأن ناقص 3 غادي تمشي لنا لانفيني، مي اللي بغيت نبين في هاد لا فونكسيون أن فاش كون عندنا يعني واحد الكتابة شوية معقدة نحاول ما أمكن أنني نبسطها باش يعني تتوضح لي الامور ونقدر نحسب لي ليميت بكل سهوله. بالنسبه لا ليميت يعني عندنا بعدا بينا هذه القضيه، قلنا اون اف دو موان 3 سي موان 5. هذا يعني ان اف ديفيني في موان 3 حيت عندها الصوره ديال ناقص 3. ننتقلوا من بعدها نحسبوا لي ليميت، يعني لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس تؤول الى ناقص 3 هي لا ليميت ديال اكس تتؤول الى ناقص 3 ديال اكس او كاري موان 9 سيغ اكس بلس 3. تنشوف ان هذه متطابقه هامه، غادي نحاول ما امكن انني نكتبها هذه الكتابه ديالها، وغادي نلاحظ هنا الاختزال اللي عندي ديال اكس بلس 3 مع اكس بلس 3، حيت اكس او كاري ناقص 9 و9 هي 3 اس 2، وتنعرف ان المتطابقه ا اس 2 ناقص ب اس 2 ستساوي ا ناقص ب مضروب في ا زائد ب. في الحاله ديالنا هنايا عندي اكس اس 2 ناقص 9 ممكن نكتبها على شكل اكس اس 2 ناقص 3 اس 2 اللي تكتب على شكل هذا الجداء، وبالتالي غادي يوقع لي اختزال ديال اكس بلس 3 مع اكس بلس 3، وتبقى لي لا ليميت ديال اكس موان 3 كون اكس طونفير موان 3 اللي هي ناقص 3 ناقص 3 اللي هي ناقص 6. علاش مباشره جيت حسبت لا ليميت هنايا؟ تلقى بان هاد اكس موان 3 هذه داله حدوديه، وتنعرف ان الداله الحدوديه متصله على مجموعه التعريف ديالها اللي هي ار. عندي هنايا موان 3 تنتمي لمجموعه التعريف ديالها، بالتالي ممكن نحسب مباشره. الا انني تنلاحظ ان لا ليميت ديال اكس سائل الى ناقص 3 ديال اف دو اكس تخالف اف ديال مان 3 اللي هو عندنا موان 5، وبالتالي الور اف اي ديسكونتينيو او اكس 0 ايكال موان 3، يعني غير متصله في هذه النقطه هذه. ان شاء الله بالنسبه للمثال الثالث عندنا اف دو اكس تساوي 1 على اكس اس 2 اذا كان اكس يخالف الصفر، وتتساوي 1 اذا كان اكس تساوي 0. مباشره غادي نجيو نحسبوا. لدينا بطبيعه الحال اكس راها معرفه في الواحد يعني في الزيرو، لان اف دو 0 ايكال 1. غنجي نحسب لا ليميت ديال اكس سائل الى الصفر ديال اف دو اكس تتساوي ليميت ديال اكس سائل الى الصفر ديال 1 على اكس اس 2. تنلاحظ هنايا ما درستش لا على اليمين ولا على اليسار، لا 0 بلس ولا 0 موان. علاش؟ لان كيلكو سوا اكس، نكتبها في الهامش هنايا،
كيل كو سوا إكس تنتمي ل R، 1 على إكس أس 2 تكون موجبة، لأن إكس أو كاري موجب، دونك هنايا دائما غادي يكون موجب. بيان سور هنايا ما غاديش نتكلم على لو زيرو، هنا بغينا نبينو بان لو إكس كاري توجور يكون بوزيتيف كيل كو سوا إكس دون R. دونك هنا فاش نقول 1 سور إكس أو كاري ça veut dire que إكس est dans R étoile، ما غاديش يكون لو زيرو بيان سور. اذا اف غير متصله في نقطه اكس زيرو. علاش غير متصله؟ لان لا ليميت ديال اكس تونفير زيرو ديال 1 على اكس اس 2 تتساوي بلس لانفيني. بلس لانفيني حيت عارف ان هذا بوزيتيف، تمشي لبلس لانفيني كيلكو سوا اكس دون ار. اذا اف غير متصله في النقطه اكس زيرو تتساوي زيرو لانها تتخالف الصوره ديال الصفر اللي هي واحد. ندوز للتطبيق الرابع. نضع اف دو اكس هي واحد ناقص اكس الا كان اكس اصغر من او يساوي 2، و إكس أو كاري ناقص إكس إلا كان إكس أكبر قطعا من 2. سنقوم بدراسة اتصال الدالة في النقطة إكس زيرو إيكال 2. هنا غادي ندرسوها إن شاء الله على اليمين وعلى اليسار. علاش؟ لأن عندي التعبير ديال الكتابة ديالها كيف ما ذكرنا في الفيديو السابق أن عندها كتابة ديال F1 و F2 مختلفتين سواء في اليمين أو في اليسار، وبالتالي غادي نقوم بالحساب ديال لا ليميت ديالها في 2 بلس اف 2 موان. عندنا لا ليميت دو اكس تونفير 2 بلس 2 اف 2 اكس هي لا ليميت ديال اكس تونفير 2 ديال 1 موان اكس. مباشره مشيت حسبت لا ليميت كيف ما قلت قبيله ان 1 موان اكس داله حدوديه. هي باش نذكروا ان الداله الحدوديه دائما متصله بمجموعه التعريف ديالها. دونك هنا نقدر ندخل الاثنان تجيني 1 ناقص 2 اللي هي موان 0. لكن لا ليميت ديالها على اليسار بالنسبه للتعبير ديالها اللي هو اكس او كاري ناقص اكس غادي تجي لا ليميت ديال اكس تونفير 2 ديال اكس كاري موان اكس 2 أس 2 هي 4. كذلك هذه دالة حدودية ممكن ندخل الصورة ديال 2 مباشرة، وبالتالي تعطيني 4 ناقص 2 اللي هي 2. بما أن لا ليميت على اليمين تتخالف لا ليميت على اليسار، إذا اف غير متصلة في النقطة إكس زيرو إيكال 2. هنا درت واحد لا ريكابيتولاسيون ولا كونكليزيون نحاولوا نجمعوا في هذه الأمور هذه كاملين إن شاء الله. وإن توت لي فونكسيون سويفونت سون كونتينيو سور لور دومين دو ديفينيسيون. يعني هاد الدواله اللي غادي نذكر فهي متصله تماما على مجموعه التعريف ديالها. اول حاجه وهي لي فونكسيون اللي هي حدوديه اللي تتكتب على شكل ا اكس اس 2 مثلا زائد بي اكس زائد سي. لي راسيونيل هنايا حتى هي كذلك متصله على مجموعه التعريف ديالها. باغ اكزومبل اف دو اكس على جي دو اكس. بالنسبه لي فونكسيون غاسين اف دو اكس مثلا تتكتب على شكل لا غاسين ديال واحد الحدوديه ولا كيف ما كان داكشي اللي تحت لا غاسين، فهي كذلك متصله. هذه تتسمى دواله اعتياديه. ولي فونكسيون تريغونوميتريك بحال السينوس والكوسينوس والطونجونت، وحتى لي فونكسيون ريسيبروك ديالهم اللي هما لارك سينوس ولارك كوس اي لارك طونجونت. كذلك ان شاء الله غادي نتطرقوا لهاد لي دو فونكسيون في لي دو شابيتر اللي غادي يجيو ان شاء الله من بعد، وهما لي فونكسيون اكسبونونسيال والفونكسيون لوغاريتم. هادو كذلك متصلين على مجموعه التعريف ديالهم. هنا حطيت مثال اكزومبل ديال واحد الداله مثلا اش دو اكس تكتب على شكل اكسبونونسيال دي نوتر فونكسيون، وكذلك بالنسبه للداله اللوغاريتم تتكتب على شكل الين دو جي دو اكس. بصفه عامه بالنسبه ل اف دو اكس تتساوي الين دو اكس، فمجموعه التعريف ديالها هي 0 بلس لانفيني. بالنسبه لدي ديال اف تتساوي الان، مجموعه التعريف ديالها هي 0 بلس لانفيني. وان شاء الله نلتقى الفيديوهات المقبله.